يتما دي السما ازل في اللون تنمر بهر حرانين يكلو ما يدي سيون يجي الفيديو دزيدو السطور اتبارطاجا محمد اديود الفيديو بزاف نمدن نيغ سرطان ديد العائله نسن غد ندن نتني سن نغداود مدن نوري مريض ادستافدن قبل تدخل الفيديو تخري خديتي سينم اسمي نصفاء يختفر مليس كان سبيطار نادي جوجون ديال مرض السرطان يرباض دسكسيوخ بزاف نمدن ورسين مشى الحوايج غير في المرض نسن اين خاصي يزيد الفكره نودي يخيد الفيديوز ياخد الفيديوز تعربت بغي ان شاء الله هز ديغس مازيغ مرات عربت مرات مازيغ لحقاش لا نديخ مدن ايمازيغن يلا جبال ناغ المرض ولا سن مشى الحوايج مشى المسائل غير في المرض نسن نتمنى خدي فهمنا كيما زيغن لحقاش كاين تمازيغ وتسخمان سين الاطلس نتمنى خدي فهمني ريفين دي شلحين دي سوسين ادوريش حشام ربي الفيديو تخري خدا ونساو الخريف الكارو د الكونسير مدنا وريه غاودي ميق ارشمين يخصكم التيسين وداتين دات تمشوا شودم ارتدوم شوي غير الكونسير اديك دات تشميم الكارو يخصكم التيسين وداتين تلايت الماده يسمان يجان نديت الدون يدمن دوان لي اين خاصه يديك دات تشميم دات تحسم سيات الراحه تحسم سي ثرخان سبينون دوني صغوده تحلا اسريك زرينيير يسري دات بيد دات تفاد المشاكل ما على حقاش انلينش بصح تنش ديدا منش تعودن غير في الماده نخي سمان النيكوتين اين اسمش بيد غاس اس نغدسين وسن نغد شراد دات تحسد سيخ فنش تاع الصبد ثنيرفاد ودوك واش تعجبو ديال الحاج مدن نيران ندير بالكارو ها ورغينا تبيني ولا ونسن لاني سنت الحوايج نقدر اداس نسعاون اما لي باتش يتسن طريقين نميل لصق زيدارت ديتي تسلاغد اي غيرنش نغدا اي غردان تيلي ديك سيت الماده نديك تشمن دوسليخ غرجاج نصاح تنش حماتي اشي تسعاون تتود اللي نديخ المسكات ندي توزاني الفارماسي لوقت نيك حسد سيخ فنشري تكمود دات تد المسكه تسعاون تتود الطريقه تنجح غاسي 10 ار 20% نمدن تيلي ديك الطريقه نضبيب تدود غرا ضبيب تتبع ديس ريشي سلمى ديال تسنت غاوسيوين ديال تسنت المسائل نينان اشي ساعون نوات تود الكارو ريشي كدي خيان الدواء نينان دي ساعون صح تنش نوات تسوف غسم النخ زجاج النس الطريقه تخدي تيري الصبر على حقاش دا تيري نوات تبع ضبيب خفيات المده يخاطر مدن نيتبع عند ضبيب غاس خفيات المده مزين من بعد بين وردوك يزريو سكواس وردوك تدورو سكواس دات نتفاد عايد ند تكمون المشكل تخيوقعي 80% انا مدن اسريت بيم الكارو النسبه نكونياغ السرطان دات تجوز تنقص شوي لو من دي تقام الرياضه ارتتم الماكله نيغلانت الفيتامينات الماكله يصحون غادي سرتينيم نويد هاتين ارتكمخ 20 عامايا نغدم الشانو سكواسايا اين يدنا دياغ ورجيني زري الحال دات كمود 20 عامايا تريدت بالكارو لحقاش ديت ديال الخير خاطر يخفنش بصح تنش الخيا النوع نمدن نور داي شمين غاس دا شطون مدن تخ 100% اتني غاودني السرطان لو مني شراني مزان دا تفاد يذبا نغدي دما ندي تكمون داسني شرانسن نغد وسيني شرانسن يا غير ارتكمون ارشطوني شران يخصكم تيسين نويد هاتين دات السمراد ماشي رانون راس نتسلماد ميت سنت المسائل غير في خيترت ادي خاطر العين نخ نغد تربت النخ هاتينا ودات اتيني با نغد ماده تكمو او دنتات غير في خيترت التسي المثال نغد ليكزامبل نبانس ارتكمو ارتفد العين نخ نغد تربت النخ ديما يمرض سوشبو ديما ديتوسو ديما يقناس يجنزار اريتيني ماخ يسيو صوص ميض يسوري نسي مزيان ورشيويت لو سميض انسان مزيان راه عاشيين ندي تكمون داتاس هاتين شيين يديان السبب نو يناخ اديك سريده تبيد الكارو داشي كوضبيبه تيدي التحليله حماد ياسين مشتا نوسط تاع القد الكارو تحليله تخيس من لو تيست دو فاجستروم تحليله تخدي خدس تعاون حماد شيش لا دوز دو تريتمون دو سبستيسيون تاباجيك حماد ياسين مشتا الدواء اشي خصان غير في الحساب الحالنج هادو الترجم ديال القهاوي ديال الدوكا اللي تكمون على حقاش خصاش تبعد اكو الحوايج د المسائل نينان اشي سفكر نينان اشياء وين وتريد اتكمود يخصاش تساد امان بزاف
تشات الماكله اللي لا فيتامين سي الا بزاف الديسير ام الليمون د الحامض خصها يكون ازور تستمتد فيه بزاف وديتي لي مدار الطبله يدا تتام خصها تفك من الماكله تكرم على حقاش او جيم داخل دار الطبله داك السكر نودها يعني خصها كنا تكموم بعدات غير في القهوه تسهر بزاف على حقاش داك السكر يلقارو تقاس الرياضه خصها كنا تحرك ازيات ايام الرياضه حما هذيك تشم الاكسجين بزاف غرجاج نص النون يديا ود ادي سعيونه وتورين النون ديك خصها كنا تشغل يفاسن النون تلا صنيت تلا الخدمت الا بزاف الحوايج نتقام دما تربحم سنات الحوايج تربحم الفلوس تربحم الصحه وتجي خاون الصحه لهنا اكون نخي الفيديو تخديدان ان شاء الله مشغوروني لاش السؤال تجمشيت التعليقات.